أهلا بكم إلى فيديو جديد. أرقام صادمة حول طلبات اللجوء المتأخرة في المحاكم. هناك قرابة 42 ألف طلب عالقة في المحاكم تنتظر البت فيها. سبب هذا التأخر أن حكومة المحافظين منعت اللاجئين من الحصول على محامين، لم توفر لهم أو خلصت الميزانية، وبالتالي المهاجر لم يعد قادرا على توفير محامي له وأصبح يترافع عن نفسه، فهذا أخر الطلبات حسب مجلس اللاجئين. أيضا للأسف الشديد نسبة الموافقة انخفضت 47%، معناها أن نسبة الرفض زادت بشكل كبير جدا، وهذا يفسر أن هناك 500% زيادة على نسبة الانتظار لقرارات الاستئناف. وفيما يتعلق بمعدلات الرفض كما قلنا ارتفعت إلى 47% بينما شهدت محاكم الطعون زيادة بنسبة 71%. الخلاصة، اللاجئ لا يستطيع الآن توفير محامي ويترافع هو عن نفسه، وبالتالي تطول مدة التقاضي في المحاكم. 2، هناك قرابة 43 ألف والبعض يقول 50 ألف طلب عالقة تنتظر البت فيها. 3، هناك عشرات آلاف من الطلبات المجمدة، وبالتالي مسألة اللجوء ما زالت شائكة، وهناك تقصير كبير حقيقة من حزب المحافظين، لكن أيضا هناك تراخي من حزب العمال، وهذا يفسر الزيادة 500% الزيادة في طلبات الاستئناف. معناها أنه في رفض، وبالتالي الرفض يؤدي باللاجئ أن يذهب إلى المحاكم، وهذا يفسر زيادة عدد الطعون والتأخير كما قلنا، بسبب أن اللاجئ لم تعد الدولة توفر له محامي مجاني، وأصبح يترافع عن نفسه. طبعا قدرته على الترافع عن نفسه أقل بكثير، جودتها أقل بكثير من أن يكون له محامي.